واش هادو هما القصيرات والحق القصيرات؟ واش هذا هو الحق القصيرات يا عباد الله؟ انا رئيس، لا لا، رئيس، عييت وخا هي صابره، راه عييت عييت يا عباد الله. حسبي الله ونعم الوكيل. ودمعت المظلومة راه خايبة بزاف، ولا دعيت شي واحد يا ربي تخرج فيه، صعيب بزاف. شوفوا الامهات فين كيوصلوا ولادهم، شوفوا الامهات فين كيوصلوا ولادهم، شوفوا الامهات، راه تشفى فيا. هادي ام، هادي واش هادي ام عباد الله؟ السلام عليكم الناس العزاز، الناس الغاليين، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة وبرزق والتيسير وطولة العمر لكم ولوليداتكم والاهل ديالكم. وبحال ديما بحال ديما، العزاز على قلبي والديكم اللي ميتين الله يرحمهم، اللي حي الله يعطيكم رضاتهم، ورضا الله من رضا الوالدين. الله يسترنا فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض على الله. وراه كندير معكم هذا الفيديو، وش غادي نقول لكم؟ والله العلي العظيم اللسان كيعجز عن التعبير. وحسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل في هذا الشيء اللي كيديروا، اللي كنشوفوا في هاد الناس هادو، في هاد الظلماء، في هاد الحقاره، في هاد قلالين الدين اللي كيشوهوا ببلادنا وكيدعوا الهمه والعفاف، وهما اللي كيشوهونا وكيبهدلوا بينا وكيبهدلوا بنات بناتنا وكيبهدلوا بالقاصرات ديال بنات بلادنا. وحسبي الله ونعم الوكيل فيهم. وهذا الشيء كله كله، احتراماتي، راه ما كنعممش، احتراماتي لجميع الناس المحترمين، ولكن كاينين بعض الاصناف، بعض الاجلف، غادي نقولها بهكا، بعض الاجلف اللي هما جالسين دايرين كرسي وكيخدموا، كيترزقوا من اعراض الناس ومن الشتم في الناس ومن الضرب في القضاء النزيه ديالنا. انا كنتمنى من السلطات تتحرك ودير شي حاجة اللي ما قدرناش حنا نديروها ديرها، توقف علينا هاد المهزلة هادي وتوقف علينا هاد الام الفاشله، هاد الام النرجسية بامتياز، هاد الام اللي ما تستحقش تسمع كلمة ام. وحتى انا ام وصعيب عليا باش نقول هكا، ولكن ام ما تستاهلش انها تكون ام. الام اللي تولد ولادها وتبهدلهم وتجرجرهم وتخليهم les femmes كينهتوا فيهم، كينهت فيهم الخال، كينهت فيهم الخاله، كتنهت فيهم، كيصوروا عليهم الاموال الطائلة على عرض دمهم ولحمهم. وحسبي الله ونعم الوكيل. وكنستنكروا هذا الشيء اللي كنشوفوه وكنستنكروه، وكنتمنى من السلطات ومن القضاء النزيه ديالنا يقول الكلمة الاولى والاخرى ديالو في هذا الشيء اللي كنشوفوا في هاد البنات اللي طيحوهم في انهيار، اللي طيحوا دموعهم، اللي لحمهم كلاوه وزطموا عليهم وكيتلدوا يوم على يوم وما قنعوش وما شبعوش. هذه المدة ديال عام ونص ولا عامين هما كياكلوا في عرض هاد الطفلة القصيره. والعلم كاينين بعض القنوات اللي هما في البلاد اللي كيعرفوا اشنو معنى القاصر. لو نعتي غير قد هكذا انت الام ديالو، ولا درتي في غير قد هكذا كيحيدوا لك. اما بالك هنا حنا زعما شنو حاسبيننا حنا؟ شنو حاسبيننا؟ حتى حنا في واحد الدولة اللي كنقدروها وكنحترموها ودمنا كيجري بحبها، ووطننا كيجري في العروق، في الدم ديالنا، وملكنا تاج الراس وفوق الراس، وحنا حنا الفدايه ديال سيدنا الله ينصرو. ولكن بغينا صوتنا يوصل، بغينا صوتنا يوصل، وبغيت صوت هاد القاصرات يوصل، يتخاد الحق ديالها اولا في الام ديالها اللي باعتها للقنوات وتلدات وكتاخذ وكتدخل هي براسها عليها الفلوس، وكينصبوا على الجاليه. ها حنا درنا هاد الشكايه، ها حنا درنا صيفطو، ها حنا مشينا قلبنا لكم على الشاهده، عطيونا. هما غير الكذب في الكذوب، رهبانين كذابين مجرمين مع واحد العصابة اللي نرجسية بحال الام بحال الام بحال الام، السفيه مع السفيه. هي يعني هي سفيهه ودارت يديها في وسط واحد العصابة ديال السفهاء اللي كينهشوا في لحمنا وباغيين يديروا شي منكر في هاد البلاد، باغيين شي روح طيح في هاد البلاد بسبب بهاد الفتنة هادي، بهاد المنكر هادي. هما راهم في بلدان وحدين اخرين جالسين عايشين مع راسهم الراحة والسعاده، وكيدخلوا حنا على ظهر وطننا الفلوس، على ظهر بلادنا العزيزه، على وطننا الحبيب، كيدخلوا على بنات بلادنا الفلوس وكيتلدوا بها وكيشوهونا مع بلدان اخرين. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كاملين كاملين كاملين، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. واحد واحد، وبالاخص نتوما اللي في الجاليه، بالاخص نتوما اللي في الجاليه، لانكم نتوما اللي خصكم تهزوا برايه هاد البلاد، ونتوما اللي خصكم تهزوا ببنات هاد الولاد هاد البلاد، وتهزوا بولاد هاد البلاد. للاسف لقيناكم كتدمرونا وكتزيدوا تلدوا في مشاكلنا وكتزيدوا تدخلوا علينا الفلوس. والله ما تسواو، والله ما تسواو، والله ما تسواو. نتوما خبثاء ودرتوا يديكم في يد مرا خبيثة بحالكم، خبيثة اللي باعت لكم دمها، باعت لكم الفليد الكبد ديالها، كتلدوا فيه وكتلدوا في مشاكلها. وزايده الخالة اللي كتقول لك هي الشريفة العفيفة، وهي كلها بوتوكس، وكلها ما مخليه ما نافخه وما مخليه، وكدير الاستعراض بالجسد ديالها، وكتجي تعقل على طفلات قاصرات اللي باقين صغار، باقين خاصهم الحنان، باقي خاصهم التوجيه من عند الام، من عند الاسرة. ولكن للاسف ما كاينش هذا الشيء، هذا ما كاينش. الخال كذلك ومثال اللي عارفين عليه، كينهي وكيصلح وكيقول لا، حتى هو كيتلدد وكيدخل المصروف لوليداتو، كيخدم على وليداتو على عرض هاد القاصرات. وحسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل. وكنستنكروا هاد الشيء، كنستنكروه، وحسبي الله ونعم الوكيل. والكلمة الاولى والاخرى هي القضاء اللي خاص نفتخروا بالقضاء ديال بلادنا. الحمد لله عندنا قضاء نزيه، الحمد لله والشكر لله. وانا كتضر في خاطري واحد الحاجة، ودائما كنقولها، كنقول الناس ديال اوروبا هما اللي كيضربوا في القضاء النزيه، وكاين ما يثبت على هادشي، وكاين فيديوهاتهم والمقاطع ديالهم كتشهد على هادشي. كيقول لك مدينة فاس فيها شي خلل، اين خلل اختي؟ اجي صلحيه الا كنتي كتدعي بالخلل. مع الاخت مولات الزبيبه اللي في اسبانيا، الا كان الخلل اجي اختي صلحيه. نتوما اللي كتضربوا في القضاء النزيه ديالنا، نتوما اللي كتقولوا عندكم، نتوما اللي كتحطمونا وكتشوهونا قدام دول وحدين اخرين. ما نسمحولكمش الى يوم الدين، وناخذوا حقنا في هاد الدار، في ديك الدار منكم يا ايتها العصابات، يا المجرمين اللي كترزقوا من تفتيك الاسر ومن تشتيت الاسر. شتتو يونس مربوحه، شتتو ديك العائلة المحترمة، الناس الخلوقين شتتوهم، دخلتوهم في ازمة نفسية. اللي كيشرب الدواء، اللي عام هو شاد عليها، اللي عاود جيتو للاسرة الاخرى عاوتاني وكتشتو، لانكم لقيتو واحد الامهات تافهات، واحد الامهات نرجسيين. الاب كيدعوا الاب خصو يربي. كون كنتو تربوا كون رباكم نتوما الاب ديالكم، نتوما ياك دايرينها الغياطه، كتشطحوا مع الغياطه، كتشطحوا في التيك توك، كتشطحوا يكون نتوما كبار وراشدات وعارفات، نتوما اللي كتنيو على المنكر، نتوما بعدا ما ديروه، نتوما كلكم مناكر وكلكم مجرمين. والاب والام مشاركين معكم في الجرم ديالكم، وما كينهيوكمش على الفحشاء والمنكر، ما كينهيوكمش على الفحشاء والمنكر، كيشوفوكم كيتشردوا وليداتكم وكيصفقوا لكم. هادو هما الوالدين، هكذا دايرين الوالدين. داكشي حتى نتوما علاش ما عندكمش كبده على وليداتكم، حتى نتوما داكشي علاش كترزقوا من عرض وليداتكم. هاد المبهده عاد انا ام وشريفه عفيفة، ندير يدي في يد وحده بحال هاد النرجسية، ندير يدي في يديها. ندمت على النهار اللي عرفتها، وندمت على النهار اللي تشاركت صوتي مع صوتها، لان ما تستاهلش. والحمد لله عندي ضمير وعندي صحوة ضمير وصحيت ضميري وفكيت راسي وهربت. ينعل بو القناة وينعل بو المال اللي يدخل لي على الجرم وعلى الكذب وعلى الترهبين وعلى قلة الدين. وانا كنشوف واحد المراة كتبايع وتشرى على بنتها في الخاص، ها كاين كتعاود اسرار بنتها في الخاص. حسبي الله ونعم الوكيل فيك الى يوم الدين يا ايتها الام الفاشلة، وتبقاي دائما فاشلة قدام عيني انا بعدا كأم اللي عاشرتك وعرفتك اشكون كتسوي. ديما تبقاي ام فاشلة، وديما تبقاي اللور، وديما تبقاي بوحدك وتموتي بوحدك، لان كل ما درتيه كيغضب عليه الله، وكيغضب عليه الله، كيغضب عليه الله، كيغضب عليه الله. تهمي بنتك بزنا المحارم وانت عارفاها كذب في كذب، وعارفه بنتك وقع لها حديث من مده طويلة، وعارفه وبدرايه على بنتك، وفي التالي بعتيها وتلذذتي في مشاكل بنتك. علاش؟ من اجل غيره، من اجل غيره جات وحده اللي عوضت ديك البنات اللي ما قدرتيش انت ديريه، دارتو هي لديك البنات، وجاتك الغيرة وجاتك وكرهتي حياتك وكرهتي وليتي لا شيء، وليتي لا شيء، وتلتتي في مشاكل بناتك. وكوني على يقين ربي غادي يورينا فيك يوم. ولو ما كنبغيش الضر لشي واحد، ولكن كل ظالم ليه الله وكل حقار ليه الله. لا انت ولا الناس اللي ما كيهضروش بالرحمة وما كيهضروش بالمودة، كيهضروا غير بالسب والقذف والنعوت، وكيخليو بناتهم مخبعات موراهم ويجيو لعند بنات الناس ينعتوا فيهم، ويجيو عند ولاد الناس ينعتوا فيهم، يجيو عند الاسر الشريفات العفيفات ويبهدلوا فيهم ويفكوا لهم الاسر ديالهم. ولكن اليوم يمهل ولا يهمل، وغادي يورينا الله فيكم يوم، وغادي يورينا الله فيكم يوم. وهذه غير بداية ديال الانتصار ان شاء الله، ودائما.